هلا، شو اخباركم؟ اليوم عندنا لعبة كواي ولعبة شفاطة. هاي كانت هدية النجاح. جونا مع البطاريات. قبل ما نبدأ لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب. هاي كواي طلع رشاش ماي حقيقي والله هاي، وتحتاج 3 بطاريات. الله شكلها سوكي. يلا فتحها. أكل كواي. حاب افتحها شي ولا شي؟ يا خايا بساعدك. اوكي يلا فتحها. واو شكلها صغيرة وكيوت. لونها وردي وبنفسجي، فيها مضبط درجة الحرارة، فيها بعد فوق فيها قرش قرش. يلا هنشغله. يلا شغلناها. اوه شوف يا اخي نجيب قماش. بجيب ثوب. اوكي يلا جيبي. راح اجيب ثوب. ده ثوب البيبي مال بيبي، هذا بيبي حبيبي. يلا خلينا نكوي. اصلا توه مقصف وثقيل. هاي خلينا نكوي. واو والله مو مقصف. يا صح. أحب أكوي الثوب. شو الشاش. أو شارش. يا لا يرش على الكرتون. كيف؟ اضغطي عليه هذا لما هي بقوة، لازم تفاصيل قوة. مسكوي يا الشمال بعد. كوينا شو؟ ثوب صغير. يلا كوينا. حس سروال. كوي بسرعة. خليه يرش ماي عشان تكوي بسرعة. السروال وايد كبير. شي يلا صارت تكوي. أكوي السروال. هي نلبس اللعبة ملابس مكوية. هاي جبنا ثوبي. يلا هنا القميص. يلا كوي القميص. حابة أكوي. يلا كوي يلا. الله يا ست طلع صوت. اوكي كوي. والله يستكوي.
يا تو. أعطي اللعبة 10 من 10. أنتي؟ أنا حتى مش وايد عجبتني. نفتح هذا. فيها مكنسة وأنبوب، فيها مكنسة تشفط، خلينا نشوفها، ماي فاكوم كلينر. تحتاج 4 بطاريات. يلا حطيتها سو كيوت. يلا لونها بينك وبيربل وردي وناسي. اوه اشوف شوفي أنبوبة. كأنه صج. واو. ها هذا اللي يشفط هذا الوساخة، وهذا الأنبوبة عشان تحط يعني في أنبوبة ثانية وبعدين تمسكوها تسوي يا شكلي تتحرك كذا. افتحها. يا حبتين صح؟ في العجلات سكي. عجلات. اوه فتحنا هني بعد. اوه شوف هذا يشفط. ها هو يدش النيل. هاي يشفط. شوف ها الأوساخ تدخل ده. يا وين بالليل؟ شو الأوساخ تدخل هنا يعني هالشكل. هاي شي سترة نفتحها. ها هالشكل ويمشي. ها زر التشغيل، ها زر الستوب. لما هذا يصير تحت صح؟ لما هاي يصير فوق، يعني إذا ضغطيه يصير فوق. يلا خلينا نفتح هالشي البطاريات ولا نركبها؟ أول شيء هذا عشان بسرعة. لا أول شيء نركب البطاريات. نركب بطاريات. يلا أول شي لا نسكر عشان البطاريات ما تطيح. يلا سكرنا. اوكي اشوف. حس. صح. شوف شفت في شيء كرة. هاي يطفي وهاي شغل. اوكي يلا شوف. لا يلا لا ها معها اول شي خل اوكي هذا هي. شغلتي. اوكي الحين بقعها. نحطها بالليل وهل نحطها بالليل. انبوب طويل شو كسرتي؟ لك خليني نجيب الحين وساخة. حجيب له وساخة. يلا خلينا نشفط. تبي شو؟ لا يلا سلاح. اثنين. ما يشفط. أحس شي يخاف. شوفوا ايه
دخلت له صح؟ داخل ايه اشوف. كبكبيهم في الطاولة. شوف. كنا لازم ترفعيه فوق صح؟ شباب بسرعة. ايه ايه احسن. شوف شوي كيف شو؟ تشفطيه. لا بتبلعيه شباب. يلا تبلعيه. سكرة. دقيقة. طيب الحين شوف هم دخلوا لا فيها طاحت. صح طلع. عشان عندها شفاطة وكواية. الحين هي بتسوي شغل البيت. الحين شفاطة تنظف الأرض وبتكوي ملابس. يعني صار لعبة كواية ولعبة شفاطة. دخل؟ بس هكا فيديو اليوم. ان شاء الله عجبكم. مع السلامة. حبكم. باي. لا تنسوا لايك وشير سبسكرايب. وخلي رابط انستغرامنا في صندوق الوصف.